الحقيقة يعني يثلج صدورنا دائما عندما نحضر هذه التجمعات الطيبة الكبيرة الجماهيرية الواسعة المتعددة الأطياف الدينية والسياسية والاجتماعية داخل المجتمع التركي. نشعر بأننا بين أهلنا، نحن أبناء غزة، أبناء فلسطين. عندما يهتف الناس إلى غزة وعندما يتضامن الناس مع غزة ومع القدس ومع الأسرى ومع الأقصى نشعر بالفخر. يعني هذه أنشطة مهمة جدا، خاصة وهي تحت شعار نبي الوحدة عليه الصلاة والسلام ونبي القوة ونبي التحرر. يعني هذه الشعارات الكبيرة التي ترفعها هذه الأنشطة في الحقيقة هي تعيد المجتمعات الإسلامية إلى حقيقتها وإلى أصلها. الحقيقة نحن نأمل، نحن أبناء فلسطين الذين نعاني من الاحتلال، نحن نتمنى أن يرفع شعار واحد في المستقبل هو عدونا واحد، لأن الاحتلال الذي لا زال يقوم بالإبادة الجماعية داخل غزة ويصدر القرارات والقوانين إعدام الأسرى ويقوم بتدنيس الأقصى ويهدد بهدمه ويغلقه أكثر من 40 يوما متواصلة، ثم يهدد تركيا ويتوعد المنطقة، هو عدو للجميع، ليس عدوا لفلسطين، هو عدو للجميع. نحن نتمنى أن يرفع هذا الشعار عدونا واحد. ولذلك نحن نقول للمجتمع التركي وللقادة الأتراك إخواننا وأحبابنا وللقيادات الحزبية والقيادات الدينية، نحن نقول بكل وضوح وصراحة ما تقولونه أنتم، وهو أن هذا العدو واحد لنا ولكم وللأمة الإسلامية وللعرب جميعا وبل وللإنسانية. هذا عدو خبيث مكروه من البشرية وهو عدو للبشرية. ولذلك نحن نشكر إخواننا القائمين على هذه الأنشطة، وهذه للمرة الرابعة أحضر في هذه المناسبات منذ العام الماضي، ولي الشرف الكبير أن أشارك في هذه الأنشطة الكبيرة. جزاهم الله خيرا، بارك الله فيهم، ونسأل الله تعالى أن يكتب لنا أن نحيي هذه الأنشطة داخل الأقصى محررا بإذن الله رب العالمين. دكتور سهيل الهندي، عضو المكتب السياسي لحركة المقاومة الإسلامية حماس. أعتقد في هذه اللحظات المباركات ونحن نحتفي ونحتفل بذكرى ميلاد أعظم إنسان في هذا الوجود، محمد صلى الله عليه وسلم. هي رسالة الإنسانية، رسالة الحب، رسالة التسامح، رسالة العطاء، رسالة الجهاد والتضحية من أجل القيم الإنسانية. في هذه الذكرى العظيمة لا يسعنا إلا أن نذكر هذا الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم الذي صنع التاريخ والذي ربى الأجيال والذي قاد الأمم إلى بر الأمان. هذا الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم علمنا كيف تكون الأخلاق وكيف تكون القيم وكيف تكون الإنسانية. لذلك نحن نسير على ما سار عليه محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الأيام. نستذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف وقف إلى جانب المظلومين، إلى جانب المسحوقين. نستذكر هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة حتى يقيم دولة الإسلام هناك. نستذكر سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم عندما أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى كرسالة واضحة أن المسجد الأقصى أمانة في عنق كل إنسان مسلم في هذا العالم. كل إنسان حر في هذه الأيام يتعرض المسجد الأقصى للكثير من الآلام والمعاناة ومحاولة الهدم ومنع المصلين من الصلاة في ساحات المسجد الأقصى. لذلك نتذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما أسري به إلى هذه المسجد ليقول للعالم بأن هذا المسجد هو للمسلمين، هو لأهل هذه الديار. لذلك نحن سنسير على ما سار عليه محمد صلى الله عليه وسلم في تحرير المسجد الأقصى وإقامة دولة الإسلام. نستذكر في هذه اللحظات في ذكرى ميلاد محمد صلى الله عليه وسلم ما يحدث اليوم في غزة من آلام ودمار. أكثر من 70,000 من الأطفال والنساء والشيوخ والشباب استشهدوا. هناك أكثر من 5,000 قطرت أقدامهم وأطرافهم. هناك الآلاف من الجرحى والعالم يتفرج على غزة. لذلك نستذكر الرسول صلى الله عليه وسلم عندما وقف إلى جانب الضعفاء جانب المساكين لنقول بأن غزة هي عنوان لكل مظلوم في هذا العالم. لنقول بأن غزة الذي خذلها القريب والبعيد تحتاج إلى أن نقف إلى جانبها في هذه الذكرى العظيمة. في هذا الموقف العظيم
نتذكر تركيا برجالها ونسائها الذين أحيوا سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. نستذكر محمد الفاتح، نستذكر سلطان عبد الحميد، نستذكر أولئك الرجال العظام الذين ساروا على ما سار عليه محمد. نحن في هذه الذكرى بإذن الله سبحانه وتعالى كعرب وكمسلمين وكأهل فلسطين وكحماس وقيادة حماس نقول لن ننسى فلسطين ولن ننسى الأقصى ولن ننسى المقدسات. سنمضي على هذا الطريق حتى التحرير، ويوما قريبا إن شاء الله سنصلي في ساحات المسجد الأقصى صلاة الفاتحين المنتصرين. وكما احتفلنا اليوم في ذكرى المصطفى صلى الله عليه وسلم في اسطنبول، سنحتفل بذكرى ميلاد المصطفى صلى الله عليه وسلم هناك في ساحات المسجد الأقصى بإذن الله عز وجل.